السلام عليكم، نتمنى تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا في الفيديو تاع اليوم. مرحب فيكم في وصفة جديدة. كما راكم تشوفوا وصفة اليوم شابة بزاف. اليوم درت لكم وصفة كريم كراميل ولا البودينغ ولا فلان كراميل، سموه كيما تبغوا. ليسونسيال هذه الوصفة. سمحوا لي الاصوات هنا كيما العاده راني نسجل لكم اصوات. هذه الوصفة سهلة بزاف، فيها 3 مكونات فقط. نبداو هنا. درت الكراميل. في الحق هنا ماشي انا راني ندير فيه، يعني انا بديت غير هذه البديه. درت نص كاس تاع السكر، 4 مغارف كبار تاع الماء. انا باسكو عندي شويه بروبليم مع الكراميل، درتها خطره الاولى وقساح لي. على هذيك ماما هنايا عاونتني فيه. هنايا درتو هنايا كما راكم تشوفوا في كاسرونه. بدات تخلط فيه خطره خطره كيما هكا. تبدا تخلط فيه غير بشويه بشويه. من بعد غادي يبدا لا كولر تاعه تتبدل. قاعده اتحرك فيه كل شويه باش ما يلصقلهاش كيما هكا، وانتوما ما تزيدولاش الغاز كي تبداو تطيبوا فيه. كما راكم تشوفوا هنا الكراميل بدا يغلي. السكر هذا كيبدا يذوب والكراميل بدا يغلي خطره خطره. بدا تحرك فيه كما قلت لكم باش ما يقسحلاش وما تزيدولاش الغاز باش ما ينحرق لكمش بالخف ويجيكم يابس. انا من بعد غادي تشوفوا لا كولر تاعها غادي تبدا تبدل. نتمنى تشاركوا في القناه تاع امي. عندها لاشين شابة بزاف، فيها محتوى شباب، فيها وصفات تقليدية جزائرية، وصفات تاع حلويات الطبخ. القناة تاعها تستحق الدعم، ماشي لانه هي الام تاعي راني نشكر في القناة تاعها، بالعكس. فعلا القناة تاعها تستحق المشاهدة والدعم. نتمنى كما تروحوا تشتركوا عندها. غادي نخلي لكم القناة تاعها في اول تعليق مثبت، ولا في صندوق الوصف، ولا في الاخر تاع الفيديو غادي نخلي لكم القناة تاعها. نتمنى تروحوا تشتركوا عندها. كيما شفتوا هنا الكراميل تاعي كان وجد، ولا كولر تاعه شتو كي غماقت. هنايا تبداو ديروا فيه في الغرافي. هادو الغرافي سبيسيال يدخلوا للكوشه. هنا لازم تكونوا خفاف بزاف لاخاطش غادي الكراميل تاعكم يبس لكم بالخف، تما ماذا بكم تفرغوه ديريكتومون في الغرفيه وتبداو تحركوا بالخف باش ما يبس لكمش كيما انا يبس لي. من بعد بديت ندير له شويه شويه تاع الليم وشويه تاع ماء، عاوتاني درت هكا في الغرافي باسكو ما قدنيش وبالخف يبس لي. كيما شفتوا في الاولى درت قريب ليطره تاع حليب، نسمى ماشي ليطره كامله. درتها تغلي فوق الغاز، لازم تغلي لكم غايه غايه، تغلي لكم غايه. ومن بعد غادي نزيدوه مع هذا الخليط كما راكم تشوفوا. هنا درت نص كاس تاع سكر و3 حبات تاع البيض، خلطتهم مليح، طلعتهم مليح حتى السكر هذا كامل يذوب. من بعد هذاك الحليب اللي شفتوه درته يغلي، غادي نزيده هنايا معاه باش نتحصلوا على فلون. هنايا الخليط تاعنا كما راكم تشوفوا بيضنا، والحليب بعد ما كان مليح غالي، لازم يكون غالي. نبداو نزيدو له هنايا في الخليط ونحركو او ميم طون، سما نزيدو الحليب او ميم طون، نخلطو البيض والسكر مع الحليب. لازم تكونوا خفاف، تخلطوه بالخف باش الحليب تاعكم ما يطيب لكمش البيض. كما تعرفوا الحليب كي يكون حامي بزاف يبدا يطيب لكم في البيض. على هذيك لازم تزيدوا الحليب او ميم طون، تخلطوا مليح باش البيض تاعكم ما يطيبش. هنايا زدت النكهتين تاع لافاني السائله والكراميل. هنا كراميل تبغوا ديروا نتوما، ما ديروش كيما تبغوا نتوما. وهنا لافاني كاين اللي يديرها باش يقلع هذيك الريحه تاع البيض. على هذيك زدنا لافاني. زدت هنا لافاني وبديت نخلط غايه. من بعد زدت لهم الكراميل، نزيدو نخلطو مليح. بعد نديروهم في الغرافي تاوعنا. كما تشوفوا هنا الكراميل كما قلت لكم في الاولى ما كنت ثقيله شويه، على هذيك يبسلي وزدت لها شويه كراميل. هنا نستعملوا المصفات باش حليب كما تعرفوا كما يغلي لكم يدير لكم فريره بطبيعه الحال. على هذيك انا استعملت الصفايه هنايا وعمرت لي الكوب تاوعي. اللي مشي مشترك في القناه ولا اول مره يشوف القناه، نتمنى تشتركوا في القناه تاعي باش نحط لكم هكا وصفات شابين ان شاء الله. هنايا بديت نقلع في هذيك الرغوه باش تجينا الفرن تاعنا شباب.
لازم نقلعو كامل هذيك الرغوة. نتمنى كامل تدعموني بجيم، كومونتير، تعليق مشجع، باش هكا تشجعوني اكثر نقدم لكم وصفات ان شاء الله. بس ان شاء الله نقدم لكم وصفات شابين. كما راكم تشوفوا هنايا قلعت كاع الرغوة. بعد نديرهم هنا في سني. انا هاد الكميه درت لي 5 تاع غرافي. نتوما الا بغيتو كميه اكثر تقدروا تضافوا المقادير. انا هنايا درت سني قلت كيما قلت لكم، ودرت هنا ماء حامي يغلي. لازم يكون الماء تاعكم يغلي. ديروه في السني وتعمروا نص، تقريبا نص تاع السني تاعكم تعمروه بالماء حامي. هنا كيما تبغوا الكالي ديال الالومنيوم فوق الورقه تاع الالومنيوم تغطوا بها الغرافي تاعكم باش ما يديرلكمش من بعد واحد القشره اللي غادي تشوفوها من بعد. انا دار لي قشره. انا ما كانش عندي الومنيوم، بصح الومنيوم نبغيش كامل نطيب به باسكو ديالنا كيما تعرفوا هو ميتو لوغ كيما يقولوا، ومشي مليح لا سونتي ايمان. مشي مليح الصحه تاع الانسان. على هذيك تنجموا تعوضوه بالورق الطهي. يعني ديروا الورقه تاعكم تاع الطهي تكرفسوها كيما تشمخوها بالماء، من بعد تكرفسوها وديروا لها فوق، تغطوا بها السطح تاعكم تاع الغرفيه، تغطوا غير الغرفيه هكا باش ما يديركمش القشره اللي خرجت لي. كيما راكم تشوفوا انا درت لي شويه هنايا قشره، بصح ما تخافوش من بعد. انا هنا ما خليتهاش يبرد علاه باش نكمل لكم الفيديو. ديروه في فريجيدير واحد 4 سوايع ولا باش يبرد لكم غايه، باش تحسوا به فلون فريمون ياكل. حنايا كلينا شويه حامي، معليش نتوما خلوه يبرد. الا كنتم مقلقين خلوه على الاقل ساعه ولا ساعه ونص هكا. وان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم. كيما شفتوا درت هكا بالخدمي، حاجه سهله، وقلبت الفلون تاعي. هذه كانت وصفه تاع اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. واللي مشي مشترك في القناه كيما قلت لكم يشترك في القناه، ما تندموش عليها ان شاء الله. وهذه هي هنايا قاعده غير ندوق تا المعجبني بزاف. القوام تاعه كريمي ما شاء الله. نتمنى يعجبكم الوصفه تاع اليوم. السلام عليكم.